انت ما تخاف يا عيني لين هني عندي؟ من شنو تبين اخاف؟ اني اخذ اجلك. يعني طلعوا صادقين بكلامهم، كانوا حاسين انك بتغدر فيني، بس انا ما اتوقع انك بتسويها هني وقدام اهل الفريج. انت اذكى من كذي. ايش تبي مني؟ ايش حقي يا عيني؟ عمي ولك حق علي وملزوم اني ازورك. ايش تبي جاي عندي هني يا هارون؟ لا تظن يا اخو ابوي اني ما يثمر فيني الخير. انا انسان اصيب واخطي وماني معصوم على الغلط. اتحكى وقول اللي عندك، خلصني. هذه السكين وهذا انا قدامك. يا يعني انك تغزها في صدري او انك تنسى كل اللي صار وتشيله من بالك ونبدي من جديد. وما حد فينا يتعرض حق الثاني. يعني ما عاد الموت يخوفك؟ خلاص انا تعبت. ابي ارتاح وبريح الناس اللي تحبني ودها انها تعيش معاي بهالدنيا. لا، ما بني حياتك كذي. ما بيك تموت موتة مرتاح فيها. بيخليك الأول تتعذب بنار الحرقة اللي حرقت قلبي فيها ودوقت لي إياها، وعقب آخذ كل غالي عندك وتالي آخذ أجلك.